سلم على كل الشهداء اهل غزه كلهم سلم على القاده وعلى الشيخ على كل شهداء غزه حبيبي الله يرضى عليك يحنن عليك يسهل عليك يا رب يا حبيبي يا حبيبي اصبر حبيبي في الدنيا وحبيبي في الاخره وانت سندي في الدنيا وفي الاخره خذلهم القريب والبعيد تحمل الجنازة إلى ربها وعليه وسلم ونواريهم التراب من غير ليست قضية شعب أو عرق أو حزب أو منظمة هذه الأمور قال صلى الله عليه وسلم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك الشهيد إسماعيل هنية نسأل الله عز وجل له الرحمة وأن يسكنه الله أكبر الله أكبر فسيح جناته مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا هذا وستقام صلاة الغائب عن روحه وعن سائر الشهداء ولمن حضر من سائر المسلمين الله أكبر الله أكبر الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك قل للكافرين ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين الله أكبر